السلام عليكم يا جماعة. كانك طفل ولا طفلة، أكيد راهو عارفك السيد هذا، ولا راك سمعت الكلمات كما نحبك وحش، نحبك animal. كانك ما سمعتهمش صاحبي ولا ما ريتوش السيد هذا، اعرف لي انتي اما تعيش في كهف اما راك تعيش في كهف. اي كيما قلنا، اكيد راهو السيد هذا عرفك، اما راهو في تيك توك ولا في انستغرام ولا في فيسبوك ولا حتى في فريجيدير دارك ما يخرج لك عادي. راه السيد هذا ملي بدا يظهر ويفيقنا في ام حياتنا، العباد تقسموا الى نصين، عباد عجبهم وعباد كرهوا. ما فهمتش حتى ليش عجبهم. صحيح اللي تحس ال contenu نتاعو في الاول كان غريب شوية ويجذب كودرا وشنو، اما في الاخر يبقى الا ماسط وخيب، وخليني ما نقولش على الاعمال اللي يعمل فيها خير. وفما حاجة نسيت ما قلت لكمش في اول فيديو، السيد هذا ممثل افلام وثائقيه، وانت تفهم كيما تفهم عاد. هيا قبل ما نكمل الفيديو لازمنا نرياكتيو على واحدة من فيديوهاته. مسلم انا، تصدقنيش؟ علاش ما تصدقنيش؟ نقول لك انا مسلم، انا مسلم وحافظ سور ونعرف برشا حكايات، حافظ برشا سور. ما نحبش نقرا لك اما حافظ سورة الفارحة، سورة الفارحة. اوكي، كلنا نغلطوا. الفارحة اذا انت حاجة ما تفهمش فيها، ليش مدخلك فيها من اصل؟ والدين شو مدخلك فيه؟ سورة الفاتحة تطق فيها بالغلط.